هل دمج طفل التوحد مهم؟ بالتأكيد نعم. كل أم أكيد بتحلم إن ابنها يقدر يدخل مدرسة ويقدر يندمج في المدرسة يبقى زي الأطفال الطبيعيين، لكن عشان نوصل للمرحلة دي احنا محتاجين مجهود كبير عشان نوصله للنقطة دي، وفي للأسف بعض الأخطاء الأمهات بتعملها في موضوع الدمج بيخلي الدمج بيبقى صعب قوي. النهاردة هنتكلم في نهاية الفيديو على الأخطاء اللي الأمهات بتعملها في موضوع الدمج. خليكم معنا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق. النهارده موضوعنا عن موضوع الدمج. الدمج ده بيبقى فكره موجوده عند الامهات بتبقى نفسها ان ابنها يدخل مدرسه، ولكن التوقيت بيبقى مهم جدا. لو انت دخلت ابنك المدرسة في توقيت صح الولد بيتحسن وبيبقى ممتاز، واطفال التوحد بيأدوا اداء باهر في المدرسة. ولكن لو اخترت التوقيت الغلط للأسف الشديد بتبقى تجربة فاشلة جدا، وبتنتهي ان الولد بيرجع تاني يقعد البيت او يروح المركز اللي كان موجود فيه. عشان كده التوقيت وامتى هتودي الولد المدرسة في غاية الأهمية، والنهاردة هنشرح لكم ده بالتفصيل. لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتوره حنان محمود في اماره عجمان في الامارات العربيه المتحده، مركز الاوج، هو مركز موجود عشان يخدم اطفال التوحد بجميع درجاتهم، والمركز ده تحت رعايه الدكتوره حنان محمود، واحده من افضل دكاتره اطفال التخاطب المتخصصه في تدريب وتاهيل اطفال التوحد. امتى طفل التوحد بيبقى جاهز عشان اقدر اقول ان ده الوقت المناسب اللي انت تدخله مدرسه؟ لازم الولد يبقى عنده الادوات اللي يقدر يخش بيها المدرسه، يقدر يتعامل سواء مع الاطفال او يتعامل مع المدرسه او يتعامل حتى مع النظام بتاع المدرسه. يعني لازم الولد يكون بيتكلم، لازم الولد يكون بيجاوب على الأسئلة، لازم الولد تكون نظرة عينه كويسة، لازم الولد يكون بيعرف يتعامل وبيلعب مع الأطفال وبيعرف يندمج معهم عشان يقدر يقلدهم بعد كده. والأهم إنه ما بيعملش حركات توحد في المدرسة. انا عايز كل ام كده تتخيل هذا التخيل. لو انت دلوقتي ابنك عنده توحد، حتى لو بيتكلم، حتى لو بيعرف يتعامل مع الاطفال، ودخلته حطيته في فصل مع الاطفال اللي زيه وابتدى يعمل حركات توحد، ابتدى يطلع اصوات، ابتدى يتكلم كلام مش في وقته، ابتدى يعمل حركات بايده ويرفرف بايديه، انت سيبك من المدرسه، تخيل كده الاولاد اللي معاه في الفصل هيعملوا معاه ايه؟ هل الاولاد دول هيرحموه؟ هل الاولاد دول هيقفوا معاه؟ هل الاولاد دول هيتعاملوا معاه على اساس ان هو ند ليهم؟ بالتأكيد لا. عشان كده انت بتحكم على الاندماج او ان الولد يبقى في المدرسة ويتعلم من الاولاد بالفشل لو انت وديت ابنك اللي عنده توحد المدرسة وهو لازال يعاني من صفات التوحد. انا ما انصحش بهذا الكلام ابدا، بمعنى ان لازم الاول تتخلص من صفات التوحد في البيت عشان خاطر الولد لما يجي يروح المدرسة كويس ما يعملش صفات التوحد. وفي كده قاعدة دايما بقولها لكل الامهات، ان الولد اللي بيعمله في البيت بيعمله بره البيت. فما تجيش تقولي لي ان الولد بيعمل كل صفات توحد في البيت، حركته زياده، بيجري، بينط، ما فيش نظره عين، كلام مش في وقته كويس، رفرفه بايديه، بيعمل اصوات، عايزاه بقى لما يجي يخرج بره يتعامل مع الاولاد او حتى لما يجي يروح المدرسه ما يعملش الكلام ده. طب ازاي؟ من باب اولى في البيت. نفس القصة لما نيجي نتكلم على الاندماج مع الأطفال، الأم عايزة ابنها يروح المدرسة يبتدي يلعب مع الأطفال، فأنا باجي أسألها سؤال، طيب أنت عنده اخوات؟ تقولي أيوة عنده اخوات. طب بيلعب مع اخواته؟ لا. طيب بالعقل كده ازاي؟ فمن باب اولى ان الولد يبتدي يلعب مع اخواته عشان خاطر بعد كده لما يجي يخرج بره نبتدي نوسع الدايره اللي هو بيتعامل فيها مع الناس من اخواته، ونبتدي ندخل الاولاد اللي موجودين بره اللي هم اصحابه وقرايبه. بعد كده لما يجي يروح المدرسه هو خلاص اتعود على الكلام ده، اتعود ازاي يندمج، ازاي يقعد مع الاطفال، فبالتالي لما يجي يروح المدرسه ما يبقاش عنده مشكله. لما انت بتودي ابنك اللي عنده توحد دمج وهو مستواه قليل قوي، بالظبط عامل زي ايه؟ زي ما تجيب ولد مثلا في صف 3 ابتدائي وتحطه وسط اولاد اعدادي، 3 اعدادي. طيب تخيل ايه اللي ممكن يبقى مشترك ما بينهم عشان يبقوا اصحابه ويندمج ويبتدي يتعلم منهم؟ بيتكلموا كلام غيره، بيتعاملوا تعامل غيره، كل حاجه غيره، فالمسافه اللي ما بينه وبينهم بتبقى كبيره. عشان كده لما تيجي ابنك توديه مدرسه في الدمج لازم تكون المسافه اللي ما بينه وبين الاولاد مش كبيره قوي بحيث ان هو يعني يقدر يندمج. يعني ما تقوليش ولد ما بيتكلمش خالص انت هتروح توديه مدرسه مع اولاد كلهم بيتكلموا. طب انت عاوزه بقى يروح هناك هيبتدي يتعلم الكلام من الاولاد؟ لا يمكن يحصل.
لازم الاول يتعلم الكلام في البيت عشان تقدر توديه المدرسه بيتكلم، لازم توديه المدرسه جاهز، لازم تبقى وصل لمرحله انت تقدر تقدمه للناس، فلما يروح الناس يبتدي يتعلم منه. طيب ايه هي المراحل اللي ممكن الام تبتدي تعملها عشان تجهز ابنها انه جاهز يروح المدرسه؟ الاول احنا اتفقنا انه لازم يكون في شويه صفات موجوده فيه، انه لازم يكون بيتكلم، لازم تكون حركته قليله، لازم يكون بيجاوب على الاسئله، لازم مفيش حركات توحد. دول الاربع حاجات اللي المهم الام لازم توصل لهم جوه البيت الاول. اذا وصلت لهم جوه البيت يبقى هو دلوقتي جاهز تبتدي تنقل خبرته ومهاراته من جوه البيت الى بره البيت. طيب هتيجي تقول لي طب دلوقتي اوديه المدرسه؟ لا، لو انت برضه وديته المدرسه دلوقتي هتحصل له مشاكل كتير جدا، لان مكان جديد عليه وهو رافضه، وهياخد وقت ضخم وطويل جدا عشان خاطر يبتدي يندمج معاهم. فعشان كده انت لازم تبتدي تحضره في الاول، ودي الغلطه اللي بيقع فيها امهات كتير قوي. يعني ازاي تبتدي تحضره؟ هنعمل حاجه اسمها مرحله انتقاليه. المرحله الانتقاليه دي اللي هي ايه؟ ان لازم الام تبتدي تدمج الولد مع الاطفال بره البيت، مش في المدرسه ولكن بره البيت. بمعنى ان الولد لازم ماما تعمل له برنامج كبير جدا ان هو يبتدي يخرج بره، يشوف اي مكان فيه تجمعات اطفال وتبتدي تحط الولد فيه، ولكن بشرط تكون هي موجوده. ما ينفعش توديه زي المدرسه، لما يجي يروح المدرسه هيروح لوحده، انت مش عارفه الولد بيتكلم ازاي وبيتعامل ازاي وبيتصرف ازاي، فلو بيعك الدنيا وبيعمل مشاكل انت ما بتعرفيش وبتفضل نفس المشاكل دي موجوده. ولكن لما انت بتبتدي بالمرحله الانتقاليه دي ان انت تبتدي تخرجي الولد وسط اطفال وانت موجوده وعماله تراقبي تصرفاته وعماله تعلميه يتعامل ازاي ويتصرف ازاي، فانت بتحضريه انه ازاي يتعامل مع الاطفال. بمعنى ان انت لازم تعمل له جدول على الاقل 4-5 مرات في اليوم، وتبتدي تعمل له زيارات خارج البيت وسط اطفال. ممكن نستخدم حديقه، ممكن نستخدم تدريبات رياضيه جماعيه ومش فرديه، ممكن نستخدم زيارات عائليه، وتبتدي توديه وسط الاولاد دول. طيب هل هو لما هيقعد وسط الاولاد الولد اوتوماتيك هيعرف ان هو خلاص هيندمج معاهم شويه بشويه مع نفسه؟ لا، ده ما بيحصلش. لازم ماما تبتدي تقدم له الاولاد دول وتبتدي تعلمه تعليم. يعني انا في جمله دايما بقولها، الولاد دي ما بتعرفش تلعب، ما بتعرفش تندمج، فمحتاجه حد يعلمها ازاي تندمج وازاي تدخل وسط الاولاد. فانت اللي هتبتدي تمسكي ايده الاول، تبتدي تقربيه ناحيه الاولاد، تمسكيه وتقعدي جنب الاولاد مثلا حوالي مثلا اسبوعين، مجرد ان انت واخداه قريبه منهم وقاعده تشرحي بصوا شوف الولاد دول بيعملوا ايه، بيشوطوا الكوره ازاي، بيلعبوا ازاي، بيضحكوا ازاي، بيعملوا ازاي، ويقعد جنبك وعمال يتفرج وهو شايفهم وسامعك، ويبتدي بيخزن ويبتدي يتعرف على الحاجه الجديده اللي هو اول مره يشوفها، ان هو يبتدي يتعامل مع الاطفال ويبتدي يشوف الناس دي بتعمل ايه وبتتصرف ازاي وبتتعامل ازاي. المرحله الثانيه ان انت تحط له وقت صغير وتبتدي تطلب منه ان هو يبتدي يدخل وياهم يعمل اللي هم بيعملوه، او هو يبتدي يقلدهم. يعني ولاد مثلا بتلعب مثلا كوره، فانت بتبتدي تطلب منه ان هو يبتدي يدخل ويبتدي يشوط الكوره للولد. مجرد خطوه واحده يعملها وبعدين نرجع تاني، برافو عليك شاطر، انت خدت خطوه لقدام وابتدى يشوط الكوره. الولاد قاعدين يلعبوا بالعربيات، تبتدي تمسك ايده وتوديه وتخليه يمسك العربيه ويبصيها للولد. خطوه واحده الولد خدها، برافو عليك شاطر، وتبتدي تكافئه على الانجاز اللي هو عمله. ويا سلام لو انت صورته كمان فيديو لما يرجع البيت توريه هو كان ازاي شاط الكوره وازاي لعب مع الاولاد، وتبتدي تدخل التعامل مع الاطفال جوه الروتين بتاعه. هو بيبقى عامل زي الكمبيوتر، السوفت وير او البرنامج بتاع ان هو ما باللعب مع الاطفال او الاندماج مع الاطفال مش موجود، فانت بتبتدي تحطه له واحده واحده. وصلت معاه ان هو عمل خطوه دقيقه، بعد شويه لا يبقوا خطوتين، لا المره دي هتشوط الكوره وتجري تروح تاخدها، المره دي مش عارف هتبصيله هتديله العربيه وتستنى لما هو يديها لك، زادت المده من دقيقه لدقيقتين، كويس، وعمال تعلمه ماشي. بعد كده 3 دقائق، بعد كده 4 دقائق، بعد كده 5 دقائق، فابتديت تعلمه ازاي يلعب معاه وانت معاه وانت لازقه فيه ماسكاه قاعده جنبه. واول ما تلاقي ابنك ابتدى يتحسن بتبتدي تبعدي عنه شويه بشويه، الاول لازقه فيه، بعد كده تبتدي تبعدي عنه متر وهو بيعمل التفاعل او اللعبه مع الاولاد، بعدين تبعدي مترين، وبعدين تبعدي خالص وانت مراقباه من بعيد. ومجرد ما بتشوفي الولد ابتدى ان هو يغلط او هو بيتصرف بشكل مش كويس تبتدي تتدخلي وتبتدي توريه بيتصرف ازاي وبيتعامل ازاي، وتبتدي تعلميه ادق الحاجات في التعامل، وايه اداب التعامل. ولد يكلمك لازم ترد عليه، ولد بيسلم عليك لازم تمد ايدك وتبتدي تسلم عليه. الكلام ده لازم يحصل، ولازم تدخل الاولاد جوه حياته عشان لما يجي يروح المدرسه
كويس هيبتدي يقلدهم لانه شايفهم. لكن لما انت بتودي طفل التوحد وهو مش واخد على الاطفال ومش موجودين جوه الروتين بتاعه، بيبقى بالنسبه له هوا مش شايفهم. ده يا سيدتي ده بيبقى طفل التوحد قاعد جوه في البيت والاخوات بيلعبوا قدامه وهو ما بيلعبش معاهم وهو ما بيندمجش معاهم. طب انت عاوزه بقى يروح يلتزم بالتعليم بتاعه الفصل. نقطه 2 لازم برضو تحضريه ان انت تحضري جو المدرسه عندك في البيت. يعني هو هيروح يقعد في المدرسه مثلا 4 ساعات، فانت لازم كل يوم يبقى في ساعتين تجيبي الولد تقعديه ويقعد قدامك وتقعدي تذاكري له مذاكره عاديه، ناخد حروف، ناخد ارقام، ناخد كلمات، ناخد اجابه على الاسئله اللي هي الحاجات الاكاديميه، ويبتدي يقعد معاكي على الاقل ساعتين وتبقي حاسبها له كده بالتوقيت، وبشرط ان هو لما يقعد معاكي الساعتين دول ما يعملش غلطه. ما تقوليش ان هو رفرف وهو قاعد، ما تقوليش ان هو كرر الكلام وهو قاعد، ما تقوليش ان انت بتكلميه وهو ما بصش في عينيكي، بحيث ان انت تعملي كوبي بيست نسخه طبق الاصل من المدرسه جوه عندك في البيت. الكلام ده بيعمل كده بقاله 3-4 شهور، اتعود عليه، بيقعد مع ماما ساعتين مؤدب، ما فيش حركات، بيتكلم كويس، ما بيقولش حاجه مش مظبوطه، وتبقى انت قاعده تقومي سلوكه الساعتين دول لغايه ما ياخد على الوضع ده. بعد كده لما تيجي توديه المدرسه واخد على ماما، بيعرف يقعد، بيعرف يجاوب، بيعرف يرد، بيعرف يدي نظرة عين، مفيش حركات غلط بيعملها، مقومة سلوكه، حركات التوحد اختفت. ساعتها لما بتيجي توديه المدرسة واخد على النظام، بيقعد وبيسمع كلام المدرسة وبيكتب وبيقرأ وبيعرف يتعامل مع الأولاد، احنا دربناه قبل كده، فلما في الفسحة لما تيجي هيبتدي ينزل ويبتدي يلعب معاهم. بكده اقدر اقول لك ان الدمج هينجح، وبالعكس ده هيضيف له اضافات كبيرة جدا، لان اكبر مشكلة في الولاد دول ان اكتساب الخبرة عندهم ضعيف، فبالتالي كل ما بيتعامل مع عدد ناس اكبر سواء صغيرين او اطفال كل ما بيتحسن اسرع، فبالتالي وجوده في المدرسة هيفيده بشكل كبير جدا، بس بشرط نختار الوقت الصح اللي انت تدخل فيه ابنك. ونصيحة، اوعى تدخل ابنك المدرسة وهو مش جاهز، وبرضه نصيحة، اوعى ابنك يكون جاهز وتخاف وتقول لا مش هوديه مدرسة. اختيار الوقت الصح بيفرق جدا في حياة الاطفال دول، وصدقوني كل الولاد اللي انا بتعامل معاهم كويس لما بيدخلوا المدرسة جاهزين صح وعندهم الامكانيات ان هم يقدروا يتعاملوا سواء مع المدرسة او مع الاطفال مع نظام المدرسة، بيبقوا متفوقين جدا في الدراسة بتاعتهم. المهم نختار الوقت الصح. النقطة الأخيرة اللي هنتكلم فيها هو التحضير الجيد. يعني إيه؟ يعني ما ينفعش طفل التوحد تيجي الصبح تقول له يلا بينا نروح المدرسة وتروح توديه مدرسة جديدة لا هو شافها ولا يعرف حاجة عنها وحاجة جديدة، وانتوا عارفين قد إيه الولد روتيني. ده حتى لو هو كويس صدقني هتطلع كل مشاكل التوحد فيه وهو هناك. تخيل انت سايبه بعيد عن أمه وعن البيت اللي هو متعود عليه، بيقعد في مكان 4 ساعات ما يعرفش حد فيه، متخيل الضغط العصبي اللي هيبقى فيه عامل ازاي، وبالتالي هيغلط أخطاء كتيرة جدا. عشان كده التحضير الجيد للمدرسة قبل الدمج مهم. يعني قبلها بأسبوعين 3 لازم توديه زيارة للمدرسة كذا مرة، ويبتدي يخش المدرسة ويشوف الفصل بتاعه ويقابل المدرسة ويشوف الحوش ويشوف الألعاب وتزور المدرسة وتصورها فيديو، ونرجع البيت كل يوم نبتدي نتكلم على المدرسة ولبس المدرسة وشنطة المدرسة وشوف الفيديوهات دول رايحين المدرسة، وتبتدي تحضره نفسيا لكل كبيرة وصغيرة هتبتدي تحصل المدرسة قبل ما يروح المدرسة. لو ما عملتش كده برضو بتعمل مشاكل كبيرة جدا، خاصة في البداية. النقطة الثالثة، لما بيجي يروح المدرسة حاول دايما تتواصل مع المدرسة بحيث انها تديك كل يوم الولد عمل ايه. فالنهاردة تقولي لا والله النهاردة الولد كان قاعد محترم وسمع الكلام، فيرجع يلاقي ماما معاها النوت او المذكرة مكتوب فيها ان هو النهاردة كان بيسمع كلام، او المدرسة تبعت لك فويس مسج كويس ان الولد النهارده كان كويس وبيسمع كلام، مكافآت بقى ودلع وماكدونالد وكنتاكي، وتبتدي تدلعه جامد جدا. والعكس صحيح، لما المدرسه تبعت لي تقول لي لا النهارده ما كانش بيسمع الكلام، النهارده عمل حركات غلط، فيرجع لا ماما هتزعل منه، هتغضب منه، هيتعاقب، النهارده ما فيش موبايل وما فيش تلفزيون كويس، وهتبتدي فعلا غضبانه منه بحيث ان هو لازم يبتدي يخسر. وقبل ما يروح المدرسه تبتدي تفهمه انت لازم تبقى مؤدب وممنوع عليك تعمل 1 و2 و3، لان انت لو عملتهم هترجع البيت هزعل منك وهتتعاقب 1 و2 و3. لكن لو بقيت شاطر وسمعت كلام المدرسه وبصيت في عينيها وسمعت كلامها هترجع لك عندي النهارده مكافاه كذا وكذا وكذا. الولاد دول نوعا ما بيبقوا ماديين شويه، فانت لازم تتعامل معاهم بنفس الاسلوب وبنفس الطريقه. لو طبقت الكلام دوت وحطيت المعلومات اللي قلتها لك دي في مخك قبل ما تودي الولد المدرسه، صدقني ان شاء الله اموره هتبقى طيبه والامور هتمشي بشكل جيد في المدرسه. يا رب ان شاء الله اكون فدتكم بالفيديو ده. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.